الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أيها الطلاب والطالبات، مرحبا بكم، وقد سلكتم طريق طلب العلم. طريق طلب العلم طريق يسهل الله لكم به طريقا إلى الجنة، وملائكة السماء تضع أجنحتها لكم رضا بعملكم. مرحبا بكم، وقد فتحت المدارس لكم، وهيأت الدولة رعاها الله كافة الإمكانات من أجلكم. أبناءنا الطلاب والطالبات، نوصيكم أولا بإخلاص العمل لله تبارك وتعالى حتى ينفعكم الله بعلمكم وينفع الله بكم مجتمعاتكم وأوطانكم. ثانيا، أيها الطلاب والطالبات، لن ينال الطالب والطالبة شرف الفوز بحظهم الوافر من العلم إلا بالهمة العالية. الهمة العالية هي حجر الأساس في رحلة طلب العلم وبلوغ القمة في علو الهمة والفوز بالمقصود ببذل المجهود، ومن جد وجد، ومن زرع حصد، والسابقون السابقون أولئك المقربون. فالهمة العالية صفة المؤمن وآية المسلم وعنوان النبوغ ودليل التفوق، نفس تواقة وهدف سام وأمل بعيد. الهمة العالية هي قلب حي وفكر نير ونفس شامخة وروح قوية لا ترضى إلا بالتفوق والمراتب العالية. رحل جابر بن عبد الله رضي الله عنه وأرضاه شهرا كاملا في طلب حديث واحد، والإمام النووي توفي وعمره 46 عاما، وقد أخرج للأمة مئات المؤلفات والرسائل والمجلدات. وابن حجر قرأ معجم الطبراني في جلسة بين الظهر والعصر، والإمام الشافعي يقول: حفظت القرآن وأنا ابن 7 سنين، وحفظت موطأ الإمام مالك وأنا ابن 10 سنين. وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام. ثالثا، أنتم أيها الطلاب والطالبات، أنتم بعد الله عماد الأمة، وعليكم تعقد الآمال. الله الله في التمسك بعقيدتكم وتطبيق تعاليم دينكم والمحافظة على قيمكم والولاء لولاة أمركم والدفاع عن أوطانكم وحماية مقدراتها وممتلكاتها، فأنتم بناتها وحراسها. سدد الله خطاكم وكلل بالتوفيق والنجاح والتفوق مسعاكم وممشاكم.